زيتونة، قناة ولاد الشعب. أبو حمزة جاب الذهب ديال المساجد، الذهب تبنى به، الذهب بناو به الناس المساجد. فين هم أصحاب المساجد هادو؟ هل خرج مسجد من المساجد ليقول هذا الكلام؟ بالعكس. يعني شنو، حنا هزينا الذهب، هزيناه خديناه الناس وجناه المغرب، هربناه وولينا لاباس علينا. هادو فيديوهات ديال أبا حمزة، هادو فيديوهات أنا الذي أنشرها وأنا الذي صورتها في المساجد وأمام الناس وأمام العالم. مساجد عندها مؤسسات، يعني مؤسسات عندها علاقة بالدولة الهولندية، بالدولة الفرنسية، بالدولة البلجيكية، بالدولة الألمانية. المساجد يريدون أن يردوا. قلت لهم واش أنتم غتردوا على هاد الخفافيش ديال الظلام؟ الحسن الثاني الله يرحمه كان كيقول لك المغرر بهم، بحال هذاك ديال البوليزاريو اللي مشاو عند البوليزاريو بغاو يعاديو هاد البلاد هادي، غرر بهم. هادو تا هما غرر بهم. هي عطيتيها أنت الحجم أكثر من ديالها. الحملة الشرسة، الحملة الشرسة كتكون من الرجال ومن أهل الخير ومن أهل الصلاح ومن أهل الدولة ومن أهل العلم، ومن حملة، يعني حملة عادية من طرف واحد الأشخاص. يعني ما بغيتش نطلق شي كلمة عليهم، غير أنني أقول مجموعة ديال المشردين، يعني مشردين لا يجدون غير العناوين كين يقتاتون بها. يعني لما تقول هجمة شرسة، الشراسة تأتي من الرجال، الشراسة هذه كتجي من عند الرجال. أما ما يسمى ببعض الرعاوين كما يقول المغاربة في يعني في اللغة ديال المغاربة القديمة، هادو لا ينفعون ولا يضرون. يعني مسألة مكر، مسألة كذب، مسألة بهتان، مسألة كذا، هذه الأمور والله لا ألقي لها بالا. هي تحز في النفس بعض المرات، تحز في النفس، كيضرك الخاطر ديالك شي شوية، يعني تأبه بعض المرات لما يقال وما يشاع. سبحان الله، هؤلاء يحبون أن تشيع، يعني أن تشيع يعني الشائعات في المسلمين وفي المؤمنين وفي أهل الخير. مجرد أنك تعفط واحد العفطة باش تطلع وتديماري وتخدم وتخدم معك الناس، إلا وتجدهم يتربصون. مسألة محسومة معروفة، يتربصون بأهل الصلاح، يتربصون بأهل الدين، يتربصون بأهل الغناء، يعني الغناء والمعازف. فيما يلقاو شي عنوان، فيما يلقاو شي حاجة يمشيو يدبروا باش ياكلوا منها. وكأنه الانسان بحال اللي كيبغي يمشي مسكين يقلب على خدمة، ما كيلقاش في هذه الشركة، كيمشي لهذه الشركة، كيمشي لهذه الشركة. هؤلاء غادي يقلبوا على فلان وعلى علان لانه اشتهر بين الناس بكذا وكذا وكذا الى غير ذلك، وياتون بأشياء غريبة. يعني أنا بالنسبة لي والله أستغرب لأمور سبحان الله العظيم لم أسمع بها لا من قبل ولا من بعد، لكني سمعتها من بعض الناس الذين يقولون فلان قال وفلان قال، يعني أمور تافهة جدا. والله شوف، دابا خصك تعرف واحد المسألة، هاد الفيديوهات من أين أتوا بها؟ السؤال هذا هو السؤال اللي كان لابد أن يطرح. هادو فيديوهات ديال أبا حمزة، هادو فيديوهات أنا الذي أنشرها وأنا الذي صورتها في المساجد وأمام الناس وأمام العالم. يعني من جاب مشيتو قال لي من لحيته لقم ليه، تعال ناخذوا واحد الفيديوهات ديال أبا حمزة ونديروا بها واحد المواضيع ونديروا بها أشياء. هاد الفيديوهات ديال المساجد، مساجد مرخصة، مساجد عندها مؤسسات، يعني مؤسسات عندها علاقة بالدولة الهولندية، بالدولة الفرنسية، بالدولة البلجيكية، بالدولة الألمانية. يعني هاد البقاع اللي كنحلوا بها كنجمعوا التبرعات وهاد الشيء هذا وكيبقاو في المسجد وديال المسجد. يعني شنو، حنا هزينا الذهب، هزيناه خديناه الناس وجناه المغرب، هربناه وولينا لاباس علينا. السلام عليكم، شكرا لكم، بارك الله فيكم، الله يجازيكم بالخير، الله يكبر بكم اختي، امين يا رب العالمين، اللهم امين اختي، الله يكبر بكم، شكرا بزاف، الله يحفظك، بارك الله فيك، ان شاء الله باذن الله. فهاد الامور هذه يعني غريب امر الناس. واش سمعتي شي مسجد من المساجد هذه قال هذا الكلام؟ خاصك تنظر في الوجوه اللي كينشروا هذا الكلام. هذه وجوه عليها غبرة ترهقها قترة، يعني وجوه يعني ما يعرفهم لا الصغير ولا الكبير، بغاو ما يسمى بالبوز الى غير ذلك. ابو حمزة جاب الذهب ديال المساجد، الذهب تبنى به، الذهب بناو به الناس المساجد. فين هم أصحاب المساجد هادو؟ هل خرج مسجد من المساجد ليقول هذا الكلام؟ بالعكس، أنا عندي اتصالات الآن مع الناس في المساجد يريدون أن يردوا. قلت لهم واش أنتم غتردوا على هاد الخفافيش ديال الظلام؟ على من غترد؟ على من غترد؟ وعندنا دعوات من مساجد أخرى وعندنا بزاف الأمور. فكلام خاوي، كلام فارغ، بغاو يدبروا به شوية كما كنقولوا بالدارجة المغربية ديالنا، بغاو يدبروا على ريوسهم. مجموعة من خفافيش الظلام كيبغيو يشوهوا الصورة ويشهروا بالناس. يعني شهروا بالناس لكي يكسبوا قوت أيامهم ويومهم، لكن أيامهم قليلة وكذبهم معدود، حبل الكذب قصير وقصير جدا إلى غير ذلك، وكل شيء بين وكل شيء واضح. جاءتني اعترافات وهي مسجلة، جاءتني اتصالات من عدة أشخاص كانوا ماشي كيحاربوا الحرب شيء، كانوا كيطلقوا العنان الألسن ديالهم، كانوا كيهضروا، كانوا كيقولوا، فأعطوني بالأدلة. خويا عزيز اش كنا كنخطوا، خويا عزيز اش كنا كنقولوا، خويا عزيز اش كنا كنوجدوا، خويا عزيز احنا اللي جدنا هذاك. مثلا نعطيك مثال، جاءوا برجل أعمى، عقلتي عليه؟ واحد الرجل أعمى من المحمدية، هذا الرجل لا يكسب قوت يومه. شوف القوت ديال اليوم لا يكسب. أبو حمزة دا لي 14 هكتار، وحنا 14 هكتار هزيناه دينا للسما. هاد 14 هكتار خصها تكون في الأرض ولكن في السما، باقي ما عرفتش. ملي جابوا هذا الراجل هذا مسكين عمى ودوروا معاه، عطاه، اعترف لي أحدهم، يعني أنا ما بغيتش نديه للحبس، ما بغيتش نحاكمو، علاش عمى؟ مشيت عنده، أنا مشيت عنده، السلام عليكم، السلام، كي داير؟ قلت لي ماك مع ذاك أبو حمزة. هو اعترف لي هكذا بلسانه، قال لي جاو عندي واحد الوحدين عطاوني 500 درهم. فإذا بالراجل اللي غادي يتوب من هؤلاء، واحد تائب من هؤلاء، رجع اتصل بيا اعطاني الفيديو، ها هو نوريه لك الان، انت ياك انت صحفي، نعطيك الفيديو نوريك فيا ما ندير التشهير، ماشي التشهير، نطلق هذا الفيديو ونقول لك شوف. ولكن حنا كبرنا في الخير، ما نبغيوش ناديو الناس وحدين اخرين على قبل المساكن، حيت 500 درهم. عطاني كيفاش كيتخلصوا، كيفاش كيخلصوا في هذا الاعمى، العدد اللي عطاوه، شكون عطاه، بالوجه، الصورة، الصوت، يعني من A حتى Z. واشنو هو هادشي؟ نمشي نديهم للوكيل، نديهم للوكيل جلالة الملك؟ ما نقدرش. عرفتي علاش ما نقدرش؟ حاجة واحدة، حيت كنعرفهم، كنعرفهم، اعرفهم، كنعرفهم. ملي تسالي نوريك، ماشي اصدقاء، لا اعرفهم، هما من بعضهم. يعني شوف، عقلتي على الحسن الثاني الله يرحمه، كان كيقول المغرر بهم، بحال هذاك ديال البوليزاريو اللي مشاو عند البوليزاريو بغاو يعاديو هاد البلاد هادي، غرر بهم، هادو تا هما غرر بهم، وانا مسامحهم، وعندي الادلة القاطعة، عندي الادلة الدامغة على انني ندينهم وتدينهم المحكمة الى غير ذلك، ولكن لا، فمن عفا واصلح فاجره على الله. معليش. فهمتونا قناة ولاد الشعب، ما تنسوش ديروا j'aime وتابوناو في قناة فهمتونا، وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. فهمتونا قناة ولاد الشعب.